رغم علامة المنع هذه، ما زال بعض المصطافين يتجاهلون وجودها أو أنهم يفضلون الاصطياف في هذا الشاطئ الذي يقع بين مدينتي الصخيرات وبوزنيقة رغم كثرة تقلباته ومخاطره. إلا جينا نشوفوا على حساب لي بانو اللي كاينين ما احترمناش القواعد، ولكن الصيف هذا وكنحضيو وليداتنا نبقاو وحدهم لأنه ما كاينش لي ميتر ناجور هنا اللي حضيو الدراري. الصراحه ما نتابعش لهاد القضيه ديالنا، حيت جابني الصديق ديالي ما شفنا حتى حاجه في الدخله. جينا دخلنا ولكن ماشي ما خاطرش بالنسبه للناس اللي كيعرفوهم، عادي. شاطئ رغم جماليته لا يعرف وجود سباحين منقذين تابعين للوقاية المدنية، وذلك راجع إلى انعدام شروط السلامة الصحية في هذا الشاطئ، ما دفع شباب المنطقة إلى القيام بهذه المهمة تطوعا للحد من بعض الحوادث المميتة. حاولنا أننا ننظفوا هذا الشاطئ هذا ونسهروا على الحماية ديالو. بالنسبة للناس اللي كان شي غايق ولا هذا، حنا اللي كنحاولوا ندخلوا باش ما نخليوش بنادم يضيع. المهم خرجنا شي 4 هاد السيمانه، وديك السيمانه اللي فاتت خرجنا 6، هي 10 الناس اللي منعنا. غير بعيد عن هذا الشاطئ وبالضبط في العاصمة الرباط، شباب وأطفال قاصرون اختاروا الاستجمام وسط هذه الصخور الوعرة، فما الذي يدفعهم إلى هذه المغامرة؟ للاسف انه مجموعه من الابناء الحي يعني تيجوا لهذه الفضاءات غير محروسه، ولكن الشيء الايجابي هو انه جزء من التضامن كما تتشوفوا، انه على الاقل يعني ما تلقاوش حوادث كثيره ديال الغرق والحمد لله. ولكن حنا الاجدى ان يتوفر هذا المسبح الكبير يفتتح باش ما نلقاوش يعني احداث اللي تقد لا قدر الله يعني تودي بحياه ابناء الحي. وحسب شباب المنطقة فإن شابين سبق أن أصيبا إصابات بالغة في هذا المكان مطلع هذا الصيف أدت إلى وفاتهما فيما بعد.